السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كالمعتاد يوميا وصفات تقليدية بمكونات بسيطة جدا وفعالة بإذن الله. إن شاء الله اليوم سوف نتكلم عن الليمون أو بما يسمى الحامض لو سيترون. إذا غلي الليمون فهو يفيد في السعال ويعالج الإسهال إذا ما شرب عصير ليمونتين على نصف كوب ماء. يعني نأخذ ليمونتين نقوم بعصرهما ونضيفهما إلى نصف كوب. أوكي. وكذلك يستعمل كغرغرة لالتهاب الحنجرة واللوزتين، ولتخفيض الوزن في حالات السمنة فيستعمل لها أي الليمون بعد نقعه مع الكمون، ويترك بعد غليه بضع ساعات ويشرب على الريق. مثلا نأخذ عصير ليمون حامض ونضيف له الكمون ويطبخ ونضعه يعني يطبخ بالليل، وفي الصباح نقوم بشربه على الريق، فهو مفيد جدا للسمنة تخفيف الوزن والقضاء على الوزن وقضاء على السمنة. إذن لا تبخلوا عنا بالاشتراك في القناة والضغط لايك ونشر الفيديو قدر المستطاع لتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.